هذا الميزان الصراحة أنا شاريه من أكثر من سنة، وبنصح كل ست بيت تحوي الميزان عندها في البيت، يعني لازم تشتريه وتحتفظ فيه لأن الصيف طويل والشغل كتير، واللي بيحب المونة لازم يكون عنده هالميزان مشان تنجح معه كل الأنواع. اليوم بدي أقدم لكم طريقة تحضير مربى المشمش بطريقة كتير سهلة وبسيطة وما بدها تعقيدات كتير. هي عبارة عن كل كيلو مشمش بده 750 جرام سكر. شو راح نساوي؟ راح نخلط هالكيلو ونص سكر فوق المشمش. طبعا هون عندي انا كيلوين مشمش تماما، انا شايل منه الحب العجوة مثل ما بيقولوا، وكيلوين تماما يعني من عدا العجوة كيلوين. هلا شو راح ساوي؟ راح فضي كيلو ونص سكر فوق منهم، وبعد ما نفضي هالكيلو ونص السكر ننتقل للمرحلة الثانية اللي هي تخليطهم. راح نخلطهم بهالشكل هذا. طبعا من فترة أنا قدمت لكم طريقة تحضير مربى الكرز، أتمنى يكون نال إعجابكم. واليوم طريقة مربى المشمش. راح أقلبهم مع بعضهم كلياتهم، وبدي أتركهم لتاني يوم لحتى يتشرب السكر بقلب المشمش. هاي هي المرحلة الأولى. بعد ما قلبناه بهالشكل هذا فينا نغطيه ونتركه لتاني يوم. هلا هاي الطريقة بنشتغل فيها يعني من زمان كتير، من زمان ستي وستكم اكيد كلاتكم تعرفوها لهي الطريقة، والصبايا الجداد اللي ما شاغلينه خلي يتعلموا هالطريقة هاي. رح نغطيه ونستنى عليه لتاني يوم. طبعا في صبايا بيحطوا كيلو سكر لكيلو المشمش، وفي ناس بتحط نص كيلو، بس انا بفضل 750 جرام بلاقيه افضل عيار. رح ننتظر عليهم لبكرة، وبكرة رح نكمل وفرجيكم طريقة طبخه. بعد 12 ساعة تماما داب السكر مع المشمش بشكل كامل. طبعا في صبايا عاملينه بخمس ساعات او 6 ساعات، ما في مشكلة حسب الجو اللي عندكم، واذا داب السكر ممكن تشتغلوا. بس الصراحة انا بتركه 12 ساعة يعني لتاني يوم، وكل شوي بحرك فيه لحتى يدوب السكر. شوفوا معي كيف صار. هذا المشمش شايفين كيف داب السكر كلياته وطلع لون الاورنج اللي بتحبوه انتو بالمشمش. ما حطينا اي شيء، فقط مشمش والسكر. هلا شو بدي اسوي يا حبايب؟ بدي فضي المشمش فوق الطنجرة. بسم الله الرحمن الرحيم. نزلوا كل السكر من الصحن، لا تتركوا شيء ابدا. وهلا انتقلوا لتشغيل غاز، وطرطشنا شوية سكر بس معلش كله كرمال حبكم يهون. وهلا مشغل الغاز يا حبايب على نار هادية. شوفوا النار شدها تكون يعني ما لازم تكون عالية، وحطوه عليها. طبعا فترة الطبخ راح تاخد معكم تقريبا ساعتين يعني، وعلى نار هادية احتمال ياخد ساعتين وربع. بدي اياه ينطبخ بشكل كامل لحتى اضيف حمض الليمون عليه. طبعا بنص الطبخة راح اضيف حمض الليمون، بس هلا بدي اياه ينطبخ بشكل جيد لحتى ينزل نيفا، مو ضل هيك شقاف ماكنة، لازم يرتخي بشكل جيد جدا. هلا كل شوي بحركه وهو على النار. لاحظين معي مبين عليكم؟ الطنجرة طبعا لازم تكون كبيرة لحتى اذا فار معكم ما يكبكب عن الطنجرة. هاي المرحلة الأولى. هلا كل شوي بحرك فيه لحتى يستوي. طبعا في عندي هون البذر اللي طلعته من المشمش، هذا ما ضل غيره، طبعا هو كميته أكبر من هيك، بس أنضياء والأولاد ما تركوا لي شيء أبدا وأنا عم بكسر، فلذلك فيكم تحتفظوا فيه كمان تحطوه معه، وفيكم لا. أنا هالشوي بدي أضيفها، وبالمرحلة الأولى ضيفوها لحتى تحلى. مثل ما حكينا بده ياخذ معكم فترة طبخ طويلة على نار هادية. لاحظوا معي اللون قديش واضح، يعني في صبايا بيقولوا لنا اللون هذا كيف تحصلوا عليه. صبايا شباب هذا اللون الطبيعي للمشمش، وانا استخدمت نوع المشمش اللي بنقول عليه شكر برا، اللي بيكون القلب تبعه حلو. طبعا في انواع مشمش تانية ان شاء الله فيديوهات جاية راح اسوي لكم عنها كيف بتعملوه بحب، يعني بتتركوا حبة المشمش بحالة وبتشتغلوها. بس هذا النوع الشكر برا لهي الطريقة ممتاز جدا، يعني طعمته ولونه تعطيكم كتير روعة. شايفين معي كيف صار يباشر سخونة وغليان. هلا بهالمرحلة هي راح اضيف فوق منه ربع كاسة حمض الليمون، طبعا حسب الكمية منزود الكمية حمض الليمون او مننقصها. حمض الليمون ليش ضفناه هلا؟ ضفناه مشان ما يسكر معنا مربى المشمش ويعقد على هين ثم مهله. مثل ما حكيت في البداية هلا بضل اطبخه لمدة ساعتين تقريبا، او ساعتين الا 10 دقائق، او ساعتين وربع حسب ما ياخذ معي استواء. طبعا بهالمرحلة ما بدكم تحركوه كتير، يعني كل شوي حركوه، لانه على طول عم نحرك فيه مثل اللبن هذا ما بيفقس.
بس بيسكر اذا ضل شقف سكر فيه على الحراب، فلذلك انتبهوا على الموضوع كتير. مثل ما حكينا رح ننتظر عليه لحتى يستوي المشمش وفرجيكم كيف رح يطلع. بعد 25 دقيقة تماما لاحظوا معي كيف صار. طبعا هو الفورة تبعيته اعطتني اول شي شوية رغوة، بعدين راحت لحالها مع التحريك. هلا راح اتركه كمان يغلي فترة تانية، واخر شي راح لم اذا في عوجته شوائب بيطلعوا من شوائب السكر. هلا راح اتركه عم بيغلي على نار هادية. الريحة لحالها يا شباب يا صبايا فعلا خرافية بمعنى الكلمة. لاحظوا معي بعد ما صار له تقريبا نص ساعة هو عم بيغلي، طبعا طلعت اول شي رغوة صفرة عليه كتير، بعدين راحت على التحريك، ولسه ما لميت اي شوائب من على وجهه. هلا عبارة عن تحريك كل شوي. راح اتركه كمان بده شي ساعة، بس شوفوا اللون كيف صار. شوفوا لون المشمش كيف شرب السكر وصار هاللون الذهبي هاد، مبين عليكم ما هيك. هلا كمان راح اتركه وكل شوي حركه لحتى يستوي بشكل كامل. وعلى التعقيد يا حبايب لازم يعقد ويصير سميك لحتى يكون استوى معنا. شوفوا لي اللون كيف صار. هلا مبين عليكم شوي غامق، حتى ام ضياء اجت قالت لي ليش غمقان، جبت لها المعلقه البيضاء وطالعت لها هيك شوي فرجيتها لونه. شوفوا اللون كيف بين. طبعا انا عم بحركه هلا كل شوي لاني صار مثل ما بيقولوا تقل. طبعا بسوريا ما كنا نشتغلوا على النار نهائيا الصراحه. هلا اذا الصبايا بيعرفوا هالحكي ما بيعرفوا ما بعرفين مجربه او مين شغلوا على طريقتنا. كنا بسوريا نحطه بالشمس، بس نحط له السكر تبعه ونرفعه على السطوح. وعندنا الشمس بسوريا يعني نحن نواحي ادلب كتير حد بالصيف، فبتطبخ مو مربى المشمش، شو ما بدكم انواع مربى بتطبخ لكم. فهي الطريقة حاليا عم نشتغلها للستات البيوت اللي قاعدين مثلا بتركيا، الشمس عندهم كتير تعبانة باسطنبول او بالمناطق الشتوية وبيحبوا مربيات المشمش. هي مربى الصراحة يعني كتير طيب بالشتوية، فهي الطريقة كتير مناسبة. هلا صار لي عم بحرك فيه تقريبا ساعة وربع. شوفوا سماكته كيف صارت. هلا بدي استنى عليه كمان ربع ساعة تانية او نص ساعة لحتى اضمن انه استوى المشمش بشكل جيد، وبعد منه اتركه ليبرد، واخر شي بدي اعبيه. لسه بده وقت لحتى يصير، بس الريحة يعني واللون جدا جدا رائع. اخذ معي تقريبا ساعتين الا 5 دقايق تماما. شوفوا السمكة كيف. هلا راح طفي عليه النار وحطه على طرف لحتى يبرد. شايفين اللون؟ ولاحظوا معي كيف استوى المشمش. الريحة يا صبايا يا شباب عن جد رائعة جدا جدا. طبعا مثل ما حكيت في البداية لو كنتوا بسوريا فيكم تحطوه بالشمس بدون نار نهائيا وبينطبخ معكم. هلا بدي استناه لحتى يبرد للاخير، وبعد منه راح اعبيه وفرجيكم كيف راح يطلع سماكته وكيف راح تكون لزوجته وتقله. بعد 24 ساعة تماما صار المربى عندي جاهز وبرد، وهلأ بدي أعبيه. ليش تركته 24 ساعة؟ في سبب كتير مهم وأغلب الصبايا والشباب بيغفلوا عنه، إنه وقت بتركه هالفترة هي ببين معي إذا نجح سكر أو أي مشكلة فيه فيني أعدلها قبل ما أعبيه. أما إذا سكر وهو متعبي ما راح أحسن صلحه وراح أنسى وراح يروح علي المربى. فلذلك تركوه 24 ساعة لحتى يبرد على الأخير، طبعا مغطينه، وبعد منه عبوه بالمطربانات. قربوا لعندي وشوفوا هالشوفة وتفرجوا معي كيف طلع اللون والقوام. راح نسمي بسم الله ونباشر تعباي. شايفين اللون؟ طبعا المعلقة هاي انا اخترتها تكون صغيرة مشان ما تعذبني بالتعباي، لاني عندي تم المضربان صغير. بين عليكم لونه. شايفين الشفافية والسماكة. اهم شي يكون سميك ونفس الوقت يكون هاللون هذا الاورنج ياخذينه. بسم الله. لاحظتوا معي كيف طلعوا معي مضربانين تماما، وهي الطنجرة فاضية. شوفوا ارضيتها، وهدول المضربانات المربى. شايفين احلاهم؟ فيكم تختمون مباشرة. طبعا بدهم ضغط قوي بهالشكل هذا. هذا مضربان مربى المشمش. طبعا في طرق تانية مثل ما قلت لكم، اذا بتحبوا رح نزلكم عنها فيديوهات. هذا شوي بده هيك فيه شوية فقاعات هوا، خلوها تطلع منه كلياته ما تتركوا فيها شيء. هذاك ما فيه لاني يعني انتبهوا انتوا عم تعبوه وتفرغوه من الهواء كلياته وقتكم تختموه. وهي سكرنا الثاني كمان. شايفينهم؟ الكمية طلعت مضربانين تماما، هن كيلوين و100 جرام او كيلوين تقريبا مربى مشمش وكيلو ونص سكر. طلعوا معي مضربانين من هالحجم هذا. لهون كان الفيديو جاهز، بتمنى ينال اعجابكم.
كان معكم الشيف أبو ضياء الدسوقي، وهذا اللايك كتير أساسي، ولا تنسونا من صالح دعائكم، واكتبوا لي في التعليقات إذا بدكم الطرق الثانية لحتى نسوي عنا فيديوهات.